كان عام 1373 للهجرة موعداً لإشراقة شمس جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، أحد النماذج العالمية المتميزة في التعليم والبحث العلمي وخدمة المجتمع المبني على التعاليم والقيم الإسلامية الأصيلة، وهي من كبرى الجامعات المؤثرة محلياً وعالمياً من حيث التخصص، حيث تمارس أدوارها بشكل منتج وفعال من خلال اهتمامها بأهدافها التي بنت لأجلها خططها. وقع اختيار موقع الجامعة الحالي برؤية ثاقبة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، حين كان آنذاك أميراً لمنطقة الرياض. ومباني الجامعة تعد نموذجاً معمارياً فريداً يعكس هندسياً بيئة أكاديمية رائعة. تعيش المملكة نهضة تنموية شاملة استدعت أن تتزين الجامعة بلآلئ جديدة من كلياتها العلمية المتخصصة، التي ستؤدي رسالتها جنباً إلى جنب مع الكليات والمعاهد العليا والمعاهد العلمية والعمادات المساندة، التي تشمل العلوم الشرعية والقضائية، العلوم الإنسانية واللغوية، العلوم التطبيقية والطبية، العلوم الإدارية والاقتصادية. وقد تزينت هذه الكليات بأساتذة كبار متميزين في تخصصاتهم التي أخذوها من جامعات عالمية مرموقة، فانعكس هذا التميز والعطاء على تحصيل طلابها وطالباتها، والجامعة في ذلك كله متسقة تمام الاتساق مع تطلعات ولاة الأمر حفظهم الله، الذين يحيطونها بعين الرعاية والاهتمام، ويرون فيها نموذجاً مشرفاً للجامعات التي تسعى لتحقيق مضامين برنامج التحول الوطني 2020 ورؤية المملكة العربية السعودية 2030. وقد آمنت الجامعة بدورها أيضاً في التأكيد على أسس العقيدة السمحة والمنهج الوسطي الذي جاء به خير المرسلين نوراً وهدى للناس جميعا، وسطية بلا تطرف ووفاء بالعهود وحفظاً للذمم والدماء. جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، وهي تعمل وفق نموذج عالمي متميز في التعليم والبحث العلمي، لم تنس دورها في المجتمع، والجامعة لها حضورها وأثرها الإسلامي والعالمي الكبير. وقد حظيت مؤخراً بموافقة سامية على افتتاح 7 معاهد خارجية تابعة للجامعة في إندونيسيا والصومال وبنغلاديش وجزر المالديف وساحل العاج، ومراكز تأهيل معلمي اللغة العربية في إندونيسيا. كما تشارك الجامعة في مناشط إسلامية ذات تأثير وبعد عالمي، ومنها قيادة معالي مديرها لاتحاد الجامعات الإسلامية، وإشرافها على الجامعة الإسلامية في باكستان، وشراكتها مع معهد التاريخ في برلين، وكرسي اليونسكو في جامعة السوربون بفرنسا، وانتشار عدة معاهد خارجية وفروع للتعليم عن بعد في اليابان وإندونيسيا والنيجر وسريلانكا وبريطانيا، تحظى بالإقبال من أبناء العالم الإسلامي، تعزز ريادة المملكة وتبوئها مكانة رفيعة، ما الذي جعل الجامعة ذات تأثير كبير ممتد في كافة أنحاء العالم؟ إنه قيامها بكل أدوارها وفق خطط استراتيجية متقنة تستلهم روح الشريعة السمحة، وتعمل على تحقيق مبادئ الدين الإسلامي القيم بدعم لا محدود من ولاة الأمر في هذه البلاد الغالية. إنه أيضاً إيمانها العميق من خلال كوادرها ومناهجها بأن صفة الرحمة والهداية والتسامح والدعوة بالتي هي أحسن لا تنفك عن هذا الدين، وبهذا السمو الذي يجعلها منارة علمية شاهقة ستظل تعطي المزيد للطالبين وتنير الدروب للعابرين.